الرحمن الرحيم. كنشكروا اللعابه على هذا الروح القتالية اللي قدموا اليوم، وكنشكروا اللعابه كاملين رغم غياب الجماهير قاموا بمجهود جبار، كنشكرهم على هذا الشيء هذا. وكنقدموا التحية ديال الجمهور ديال الوداد البيضاوي عامة والجمهور ديال المغرب خاصة، وخوتنا الطنجاويين اللي كانوا حاضرين معنا اليوم بقلبهم، وهذا الشيء اللي كاين. واش غنقول لك، المباراة كانت في مستوى، ويعني كل واحد من المجهود ديالو، والحمد لله حنا حتى حنا شجعنا مع الوداد، هذيك كتبقى الفرقة ديالنا الثانية. يعني اش غنقول لك، زعما تبارك الله عليهم. انا خويا كنشكر اللعابه على الكرينطه اللي فيهم، والحمد لله qualification دزنا دور المجموعات الحمد لله. بغينا دابا اللعابه يكملوا على هذا المسار وندوزو ال demi-finale ان شاء الله، ولما لا ال finale ان شاء الله، وناخذ ال coupe ان شاء الله. مبروك عليكم، مبروك عليكم. وكنتمنى من اللاعبين بطوله 19 ان شاء الله باذن الله، عليها معولين. وديما وداد، وديما وداد، ديما وداد.